الفيديو ده لكل اللي بيستهتر برجول الفراخ، هتندم ندم بعد ما تشوف الفيديو ده. عايزه اقول لكم ان دي بقى هتبقى اساسيه على سفرتي في رمضان، فطار غدا عشاء. ايوه، فطار غدا عشاء. طب انت هام هتطبخيها؟ لا يا جماعه مش هطبخها، بس هعمل منها حاجه المصانع والشركات بيعملوها غاليه جدا ومش صحيه ابدا. انا هعملها لك بقى بطريقه المصانع والشركات، عكس الطريقه العاديه اللي انت شفتيها من ناس تانية، لان المصانع والشركات ما بيعملوهاش غير بالطريقه دي. توفير جامد جدا يا جماعه، وفطار غدا عشاء هتبقى على سفرتك كل يوم. يلا بينا مع بعض نشوف هنطلع ايه من رجول الفراخ بسرعه. اوعي يفوتك، صلي على الرسول ويلا مع بعض. سامحوني لو انا طولت في المقدمة، بس حبيت اشرح لكم كل الامور. جبت حلة حطيت فيها مية سخنة بتغلي، نزلت برجول الفراخ كده، وعليها حباية بصل مفروم، وده مهم جدا وهقولك ليه دلوقتي. حباية طماطم قسمتها 2، وحطيت رشة من الملح، رشة من الفلفل، رشة من الكاري، وتوابل فراخ، وفصين حبهان، ورقتين لورا، وحوالي 4 فصوص توم. هسيبها بقى كده تتسلق ونشوف هنعمل ايه عقبال ما تتسلق معانا. هجيب حبايتين من البطاطس، اوعدك ان انت هتعمليها موفره جدا واحسن ما بتتباع بره. شوفوا هنطلع ايه بقى من رجول الفراخ، حاجه غاليه جدا ومش صحيه ابدا، احنا هنعملها اوفر واصح واحلى. قطعت حبايتين بطاطس، 4 حبات من الكوسه، وحبايتين من الجزر، وهجيب بقى حزمة كرفس غسلتها كويس جدا وهقطعها بالشكل ده. هجيب واحدة بس من البصل الأخضر، بصلاية واحدة، وهروح برضو مقطعاها كده. هجيب حوالي 20 واحدة من الفاصوليا، يعني أقل من ربع كيلو، هنقول 8 كيلو مثلا. هنا بقى هطلع رجول الفراخ، كانت اتسلقت معايا خلاص، وكنت كل ما بلاقي ريم على الوش بشيله، يعني انا لقيت ريم مرتين شلته. طبعا الرجول مقصوص ضوافرها ومغسوله غسله، يعني بالليمون بقى والطحينه والملح، فما فيش اي زفاره. هنا بقى مطرح بطلعت رجول الفراخ وسلقتها، هنزل بايه؟ بالخضار، هسلقه هو كمان، واروح مطلعاه بالشكل ده في ايه، في اي حاجه كده غويطه. بعد ما هطلع الخضار بقى، ما تنسوش تصلوا على الرسول كالعاده حبايبي. ما تنسوش كمان تقولوا لي بتتابعوني منين، عشان بحبكم وبتشرف بيكم قوي. بعد ما طلعت الخضار حطيت عليه معلقه كبيره من توابل الفراخ، حطيت ملح، حطيت توم باودر، بصل باودر، وشويه كده من الكاري، رشه بسيطه من الكركم. وهنجيب بقى الشوربه، هنحط منها حوالي كوبايتين. تمام. شوفي بجد الوصفه دي انا متاكده ان انت هتدعي لي عليها. هنضربها بقى بالهاند بلندر. طب انا ما عنديش هاند بلندر يا هيام، اضربي في الخلاط ولا يهمك، عادي. اهم حاجة نعميها زي ما هتشوفيها دلوقتي، تكون ناعمة جدا. ما تنسوش الكومنت الحلو لو وصلتوا لغاية هنا يا امارات، وحطوا اللايك. اللي بيحب هيام يحط لايك قلب احمر، وانا كمان بحبكم قوي. هنا بقى خلاص ضربتهم بالشكل ده، بقى معايا الخليط سائل كده. هدهن الصينيه دي زيت، وهنعمل مكعبات المرق. مكعبات المرق اللي بتتباع بره طبعا غاليه جدا دلوقتي ومش صحيه بالمره، احنا هنعملها في البيت من رجول الفراخ. الرجول طبعا كلها كولاجين ومعروف جدا فوائدها، فانا مش هتكلم عنها لان انتوا عارفين الفوائد بتاعتها، خلاف ان الناس بقى بتقرف منها والكلام ده. يا جماعة دي كلها كولاجين ومفيدة جدا للعظم، حلوة قوي. وعلى الاقل لما نعملها في البيت المرقة بالشكل ده، احسن ما تروحي تشتريها من بره، احنا مش عارفين معمولة باي عظم ولا معمولة بايه، الله اعلم. هنا صبتها في الصواني زي ما انتوا شايفين، وادخلها الفريزر لمدة 6 7 ساعات. بعد ما تطلع من الفريزر هقطعها كده زي ما انتوا شايفين، نسمي بسم الله، وهبدأ ان انا اقطعها بالطول. بعد كده هروح مقطعاها مكعبات كده. حاجة صحية مضمونة نضيفة كلها خضار وبطعم الفراخ. هتحطي مكعب بقى على الشوربة بتاعتك، على الأكل بتاعك، على صينية البطاطس. شوفي الطعم بقى، حكاية حكاية، ومغذية، وهتدي فايدة للأكلة بتاعتك قوي، غير بقى وعكس اللي احنا بنشتريها من بره. يعني المرقة دي مرقة خضار وفراخ في نفس الوقت، فاهمين ازاي؟ مرقة دجاج وخضار، يعني ميكس كده جميل صحي مفيد يجنن، سهل اقتصادي مش مكلف. شوفي بقى انت هتعملي مكعبات مرق قد ايه بقى. عملتلك اهو يعني صينيتين بحالهم.
قطعت المكعبات دي وهقطع المكعبات التانية، وطبعا بعد ما هنقطعها هقولك هنعمل ايه بقى عشان نحتفظ بيها لأطول فترة ممكنة. اهي اهي مكعبات مرق دي، ولا مش مكعبات مرق يا متعلمين يا بتوع المدارس؟ يلا بقى نجيب علبة نحط فيها كيس تلاجة فتحته بالطول، وهحط ايه شوية كده من المرق، وارجع احط كيس تلاجة تاني، واروح حاطة باقي المرق، وعلى الفريزر عدل. ما تسيبهاش في التلاجة لان طبعا هتفك وهتسيح، فخليها في الفريزر. كل ما تعوزي طلعي مكعب 2 زي ما انت عايزة. والف هنا، ما تنسوش اللايك وصلوا على الرسول واستنوني.